السلام عليكم. هذه أنثى طيور حب، اللي ما عنده خلفية وبيشوفها في القفص يحسبها تعبانة. هي ما هي تعبانة، عندها احتباس بيضة ما طلعت. احنا الحين بنطلع البيضة، بنحافظ على البيضة وبنحافظ على الأنثى. البيضة نحافظ عليها عشان ايش؟ تفرخها، لأنها فرخت 3 بيضات والرابعة احتبست هنا، والآن بطلعها لكم. شوف شوف أحمد، واضح؟ ها؟ شفت الغشاء؟ الحين تطلع البيضة. طلعت بعضهم يدهن زي الزيتون، بس أنا بطلعها من هنا، عملية جراحية. شفتوا كيف بدأت تطلع البيضة؟ شفتوا كيف؟ ونمسك البيضة نطلعها. هذه هي البيضة وهذه الأنثى، راح ترجع الحين مبسوطة، وضعها تمام. سكر.